السلام عليكم. مرحبا يا خالتي. أهلين يا عيني. شلونك؟ الحمد لله. خلينا نرتاح شوي، معليش؟ شو عيني. يلا تفضلي. وين تقعدي انت بالعادة؟ يلا بسم الله الرحمن الرحيم. كيف الصحة؟ الحمد لله رب إن شاء الله تمام. الحمد لله. الله يكرمك يا رب. مين الشاب؟ معاق ولدي، معاق ابني، أنا وياه قاعدين لحالنا. معاق. معاق؟ إيه. إيه عليك العافية إن شاء الله. الله يعافيك. الله يحفظك يا خالتي. شلونكم؟ الحمد لله. إن شاء الله تمام. الحمد لله. شلونكم على رمضان؟ الحمد لله ساتر الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الله يبارك فيكم يا رب. الله يكرمكم. من يسلمك. وين حضرتك؟ من اللطامنة. من؟ من اللطامنة. من اللطامنة. يا سلام، من ريف حماه. ايه من ريف على حماه، راسي. من اللطامنة. رحت شي على اللطامنة بعد التحرير؟ لا ما رحت. ما بدك تروحي؟ لحتى الله يفرجها بنروح. ان شاء الله. ان شاء الله بنروح. ما سألتوا عن بيتكم؟ ما عندكم بيت هنيك؟ والله هناك بيوتنا مهدودات، شو بيوتنا هناك. باللطامنة كله مهدود؟ إيه ها؟ كله مهدود باللطامنة. يا والله يا عيني. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. الله يفرج علينا وعليكم ان شاء الله يا رب. امين يا عيني. شو مجهزين اليوم فطور؟ والله عم بفطر عند ابني. وين؟ هون مصطفى ابني غاد ساكن، عم بفطر عنده. ايه ان شاء الله الف صحة وهنا ان شاء الله. الله يتقبل منكم يا رب. الله يكرمكم. تاخذيه معك؟ شو ما بدك تجوزيه؟ شو تعال نشوف. ما بيصوم ولا شو تتجوز؟ لا لا لا. ليش؟ لا شو؟ بيصوم ولا بيصلي. نجوزك؟ لا. ما بدك جواز؟ لا. ليش نلم لك هيك لمي ونجوزك، شو رايك؟ لا بيصوم ولا بيصلي. لا. ما بعرف شيء والله، ما بعرف شيء. يلا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. شد عمره؟ عمره 37. 37. يلا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. شو رايك تربحي معنا جائزة؟ يلا ان شاء الله. جاهزة؟ ان شاء الله. هلا بشو مشهورة اللطامنة؟ ايه بشو مشهورة؟ اللطامنة؟ ايه بشو معروف هيك، معروف اللطامنة بشغلة، شو معروف؟ يعني بيقولوا كويسة يعني لطامنة. إيه. كويسة ما؟ ايه كويسة. وانت انت اللي كويسة. وانت يا كويس يا عيني. الله يبارك فيك. انت يا كويس يا عيني. الله يكرمك. الله يطول عمرك يا عيني، الله يطول عمرك. طيب شو في ضياع موجودة حوالي اللطامنة؟ في ضياع، في الزكاة، في كفر زيتة، ايه في هيك ضياع حواليه موريك. ايه حوالي جماعة موريك كويسين؟ كلها كويسين. ما هيك؟ إيه؟ والنعم من الجميع والله. الله يبارك فيكم يا رب. معناتها اعطيني اسماء ثلاث ضياع هنيك حد اللطامنة غير اللطامنة. كفر زيتة. حلو. والزكاة. حلو. وموريك. نعم. ايوه هذول شو اسمه حلفاية. حلفاية هذول إيه. كلياتهم موجودين بريف حماة الشمالي. ما هيك؟ ايوه. مبارك، ربحتي معنا جائزة مقدمة من فاعل خير، تصرفوها ان شاء الله بالهنا. الله يهنيك. حياكم الله يا خالتي. الله يكرمكم ويحفظكم ان شاء الله. هيك هيك الله يكرمكم ان شاء الله. بنشوفكم باللطامنة عن قريب، وبتروحوا بتعمروا بيتكم وبتقعدوا هنيك فيه باذن الله تعالى. الله يكرمكم ويحفظكم يا رب. الله يسلمك يا عيني، طول عمركم يا عيني. السلام عليكم. مع السلامة. الله يكرمكم يا خالتي.